كفتة الفراخ عملتها النهاردة بطريقة سهلة وبسيطة، مفيش أحلى من كده. مقادير مظبوطة وهتعجبكم إن شاء الله من أول مرة تعملوها وتعتمدوها بإذن الله. قبل ما نبدأ الوصفة كده نصلي على الرسول. هنا جبت بولة ونزلت فيها بحوالي كيلو وربع من الفراخ، كيلو الا ربع فراخ بانيه على نص كيلو من الوراك. نزلت ببصلتين مفرومين ومعصورين، عليهم بقدونس، عليهم بهارات هسيبها لكم تحت، وحوالي 5 معالق بقسماط. بقلب كله مع بعض كويس قوي، الكفته بتاعتي كويس لمده 5 دقايق. بعد كده بجيب عندي الميه دي، ميه البصل، وبحطيت عليها ملح وفلفل وحوالي صويا صوص معلقه كده. باخد كده عندي الكفته وبصبعها طبعا وبركنها شويه كده، بحطها في التلاجة لمده نص ساعه قبل ما احطها في الزيت. هنا معلقتين سمنه على معلقتين من الزيت، وبقلبهم مع بعض لمده 5 دقايق كده مع بعض، بشوحهم. مفيش 5 دقايق كده بفضل اقلب فيها لغايه ما تديني اللون الحلو اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، لمده 5 دقايق بالظبط. بكون محضراها طبعا، عملت جنبها حبه سلطه كده حلوين، هتشوفوهم دلوقتي. وصفه سهله